السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في لاشين باي كونتا فيديو جديد اللي غادي نشرح فيه مادة مهمة جدا اللي هي لا كونتابيليتي. السؤال اللي كيطرح مجموعة من الطلبة والتلاميذ اللي هو شنو هي لا كونتابيليتي. كيسحب ليهم ان لا كونتابيليتي هي واحد المادة اللي فيها غير الحساب. دونك انا غادي نعطيكم واحد الصورة شاملة على لا كونتابيليتي. La définition de la comptabilité. La comptabilité est une technique à pour but soit d'enregistrer les opérations d'ordre économique effectuées par l'entreprise, comme l'achat, vente, emprunt, etc., et d'écrire la situation qui en résulte. C'est-à-dire que la comptabilité nous permet de déterminer les forces et les faiblesses de l'entreprise. يعني أن لا كونتابيليتي هي واحد التقنية للهدف ديالها إما دونغوجيستري يعني حفظ أو تسجيل لي زوبيراسيون دوردر ايكونوميك effectuées par l'entreprise. l'entreprise هي واحد الشركة أو مقاولة. يعني أن لا كونتابيليتي هي واحد التقنية اللي كتمكننا من أننا نديرو تسجيل ديال المعاملات الاقتصادية اللي كتقوم بها لونتربريز بحال لاشا إلا شات لونتربريز شي حاجة، الفونت إلا باعت شي حاجة، لومبران إلا خدات واحد القرض من لابونك يعني إلا تسلفات لونتربريز شي حاجة. يعني بلا كونتابيليتي كنديرو لونغوجيسترومون ديال هاد لي زوبيراسيون ايكونوميك. On a plusieurs types des opérations. Par exemple, des opérations financières, des opérations fiscales, des opérations commerciales, etc. Et décrire la situation qui en résulte. C'est-à-dire أن بلا كونتابيليتي كنعرفو شنو هي النتيجة ديال لونتربريز يعني واش ربحات ولا خسرات. C'est-à-dire que la comptabilité nous permet de déterminer les forces et les faiblesses de l'entreprise. وكذلك يمكننا نعرفو نقاط الضعف ونقاط القوة بالنسبة للانتربريز. يعني أن بلا كونتابيليتي كنسجلو أي حاجة يعني أو أي سنتيم دخل لونتربريز وأي سنتيم خرج من لونتربريز، مثلا لاشا، الفونت كيف ما قلنا، لومبران إلا خلصات لونتربريز لي سالاري ديالها، خلصات الويي إكسيتيرا. Le rôle de la comptabilité. La comptabilité est un instrument d'information économique et financière. Autrement dit, la comptabilité informe les dirigeants et les tiers de l'entreprise sur la situation économique et financière. يعني أن لا كونتابيليتي هي واحد الوسيلة لإعطاء المعلومات الاقتصادية والمالية. بعبارة أخرى، إعطاء المعلومات للمسيرين والمالكين أو لي زاسوسيين ديال لونتربريز على الوضعية الاقتصادية والمالية ديال لونتربريز. Les objectifs de la comptabilité. La comptabilité عندها 3 objectifs principaux. Premier objectif, contrôler. La comptabilité aide les dirigeants de l'entreprise de faire le contrôle d'une manière simple, seulement par la révision des documents comptables. De la comptabilité l'objectif ديالها هو كونترولي المراقبة، يعني أنها كتساعد المسيرين ديال لونتربريز باش يديروا المراقبة ديال العمل ديال لاكتيفيتي ديال لونتربريز بطريقة سامبل، وذلك عن طريق المراجعة ديال لي دوكيمون كونطابل. Exemple, un dirigeant d'une entreprise peut seulement lire le journal de son entreprise pour connaître toutes les opérations effectuées. مثلا واحد المسير ديال واحد الشركة يقدر غير يقرا واحد الدوكيمون اللي هو الجورنال هو واحد دوكيمون كونطابل اللي كنسجلو فيه كاع لي زوبيراسيون اللي كدير لونتربريز، مثلا شات شي مارشانديز، باعت واحد المارشانديز اكسيتيرا. يعني غير يقرا داك الدوكيمون باش يقدر يدير كونترول بلا ما يبقى يراقب ديما شنو واقع. يعني لا كونتابيليتي فاسيليت لو كونترول. Moyen de preuve. La comptabilité est un moyen de preuve car les documents comptables sont des arguments justificatifs des opérations effectuées dans l'entreprise. وسيلة إثبات. يعني لا كونتابيليتي هي واحد وسيلة للإثبات. علاش؟ لأن لي دوكيمون كونطابل يعني ديك الوثائق هما دي زارغيمون دلائل على لي زوبيراسيون اللي كدير لونتربريز.
Exemple, une facture d'achat est une preuve que l'entreprise a effectué une opération d'achat. يعني واحد الفاتورة ديال الشراء هي دليل على ان لونتربريز شات واحد الحاجة. مثلا بغينا نشري واحد المارشانديز من عند واحد الفورنيسور، ضروري كيصيب لنا واحد لا فاكتور. هذاك لا فاكتور هي بروف على اننا شرينا واحد المارشانديز مع داك الفورنيسور. وكذلك الا بغينا نبيعو حنا، نبيعو لواحد الكليون، كنصايبو ليه واحد لا فاكتور، فاكتور دو فونت. يعني هذاك لا فاكتور هي دليل على اننا بعنا للكليون واحد المارشانديز. آخر objectif prise de décision اتخاذ القرار. La comptabilité aide les dirigeants et les tiers de l'entreprise de prendre des décisions pour la future de l'entreprise. يعني أن لا comptabilité كتسهل على المسيرين ديال l'entreprise باش يتخذوا قرارات حول مستقبل الشركة ديالهم. Car la comptabilité nous informe sur la réalité de la situation économique de l'entreprise et de connaître ses faiblesses, et donc on peut trouver des solutions à ces faiblesses et prendre des décisions efficaces. يعني قلنا أن لا كونتابيليتي كتسهل لا بريز دو ديسيزيون، اتخاذ القرارات حول مستقبل الشركة. علاش؟ لأن قلنا أن لا كونتابيليتي كتعطينا معلومات على الوضعية الاقتصادية ديال لونتربريز، واش رابحة ولا خاسرة. دونك قلنا أن لا كونتابيليتي كتعطينا معلومات على الوضعية ديال الشركة، كنعرفوا شنو هما نقاط ضعف ونقاط القوة، لي فيبليس اي لي فورس. دونك نفترضوا ان واحد لونتربريز عندها واحد البيرت، خسارة، كتعاني من مجموعة من المشاكل. دونك بلا كونتابيليتي غادي نعرفوا شنو هما نقاط الضعف ديالها. الا عرفنا شنو هما نقاط الضعف بالضبط، لي ديريجون مسؤولين عن اتخاذ القرارات في الشركة غادي يعرفوا فين كاين المشكل. دونك كتسهل عليهم يتخذوا قرارات فعالة على المستقبل ديال لونتربريز. لي برينسيپ دو لا كونتابيليتي، المبادئ ديال لا كونتابيليتي اشنو هما واحد الحوايج اللي خصنا نحترموهم باش نخدمو بلا كونتابيليتي. اول برينسيپ لو برينسيپ دو بريدونس، toute charge probable doit être comptabilisée. يعني اي نفقة محتملة او اي خسارة محتملة خصنا ناخدوها بعين الاعتبار، يعني نكونتابيليزيوها، ناخدوها ندخلوها في لا كونتابيليتي. Exemple, le perte probable des clients de te. يعني مثلا اننا توقعنا واحد الخسارة محتملة واحد الكليون ما يخلصناش، او باغ اكزومبل شي ستوك يخسر لينا، ما تبقاش القيمه ديالو هي هذيك. دونك اون برون اون كونسيديراسيون، يعني خصنا نكونطابيليزيوها، نديو ليها واحد الحاجه كتسمى لا بروفيزيون. يعني يقدر واحد الكليون ما يخلصناش، نديو ليها لا كونطابيليزاسيون ديالها. لو برينسيپ دو كلارتي، الوضوح، هذا البرينسيپ تري امبورطون في لا كونتابيليتي. اشنو كيقول؟ chaque opération doit être comptabilisée avec son propre compte. يعني ان اي اوبيراسيون كنديروها او اي معامله ديال البيع او الشراء او خلصنا شي كليون او اكسيتيرا، ضروري خصنا ندخلوها بالكونت ديالها. مثلا ماشي انا تسلفت واحد لومبرا بانكير ويجي الكونطابل يكتب لينا في لوبيراسيون اشا دو مارشانديز، ولا حنا دانا واحد لاشا ديال مارشانديز ويكتب لنا فونت دو مارشانديز. دونك ما يمكنش، خصنا نحترموا هذا البرانسيپ هذا. اي اوبيراسيون داناها خصنا نكونطابيليزيوها بالكونت ديالها، ولي كونط كاينين في البلان كونطابل. Le principe d'importance significative. Chaque information qui peut influencer la prise de décision dans l'entreprise doit mentionner dans un spécial document. يعني اي معلومه ولا اوبيراسيون كديرها لونتربريز اللي تقدر انها تاثر في اتخاذ القرار في الشركه، خصها ضروري تذكر في واحد الدوكيمون خاص بها، هو لامبورطونس سينيفيكاتيف. علاش؟ لان هاد لانفورماسيون عندها واحد الاهميه تري امبورطون. مادام ان عندها واحد الاهميه اللي تقدر تاثر في القرار ديال لونتربريز، خاصها تذكر في واحد دوكيمون سبيسيال.
لو برينسيپ دو كونتينيتي ديكسبلواتاسيون هو مبدأ الاستمرار في الاكسبلواتاسيون هو النشاط الأساسي ديال لونتربريز. كاين اللي غادي يفهم أن الاكسبلواتاسيون هو الاستغلال، ولكن عافاكم ما ديروش الترجمة الحرفية. في لا كونطابيليتي الاكسبلواتاسيون هو لاكتيفيتي برينسيبال دو لونتربريز. مثلا واحد شركة مختصة في صناعة الحواسيب، دونك l'exploitation ديالها هو لا فابريكاسيون دي زورديناتور. او مثلا واحد البولونجري، واحد الخباز، شنو هي l'exploitation ديالو؟ هو البيع وشراء الخبز اكسيتيرا. اش كيقول هذا البرانسيب هذا؟ l'entreprise doit établir ses états de synthèse, bilan, CPC, grande livre, journal, balance, etc. dans une perspective de poursuite normale de ses activités. هاد البرانسيب كيعني بان خص لونتربريز تكون عندها واحد النيه، يعني فاش كدير البيلون سي بي سي اكسيتيرا خصها تكون عندها واحد النيه انها تمشي في نفس النشاط ديالها ما تغيروش. دونك هو البرانسيب دو كونتينيتي دو ليكسبلواتاسيون. مثلا انا اليوم واحد الشركه كندير البيع والشراء في لي زورديناتور، ما يمكنش غدا نصباح اليوم كندير انا كنشري ونبيع في لي زورديناتور، وغدا نصباح كنبيع ونشري في الخبز، بعد غدا نولي عاوتاني كنبيع ونشري في الحوايج. ما يمكنش، خصنا نحترموا البرانسيب دو كونتينيتي ديكسبلواتاسيون. اخر برانسيب هو لو برانسيب دو بيرمانونس دو ميثود، الاستمراريه في الطريقه. شنو كيعني هذا البرانسيب دو بيرمانونس دو ميثود؟ L'entreprise doit conserver le même méthode de la comptabilité. يعني أن l'entreprise خصها تحترم نفس الطريقة اللي كتخدم بها في لا كونتابيليتي. مثلا أنا واحد لونتربريز كنخدم بواحد لا ميثود في لا كونتابيليتي في l'enregistrement des opérations économiques، خصني نحترمها ما نبدلهاش. نعطيكم واحد المثال في لا كونتابيليتي اناليتيك في لا جيستيون دي ستوك. باش نسير ستوك ديالي، ستوك هو المخزون، يعني هو داك المخزن اللي كنحطو فيه المارشانديز، الماتيير بروميير، لي زومبالاج اكسيتيرا. باش نخدم ستوك كاين بليزيور ميثود. مثلا واحد لا سوسيتي كتخدم بالفيفو، فيرست ان فيرست اوت، بروميير اونتري بروميير سورتي. مثلا واحد لونتربريز دارت هاد لا ميثود خصها تحترمها، ديما اللي دخل الاول هو اللي كيخرج الاول، ما تبدلهاش. او واحد لونتربريز واحده اخرى كتخدم بالليفو، لاست ان فيرست اوت، خصها تحترم هذاك لا ميثود حتى هي، اللي دخل الاول كيخرج الاخر. يعني ضروري خصنا نحترموا البرانسيب دو بيرمانونس دو ميثود. اي ميثود كنخدموا بها في لا كونطابيليتي خصنا نحترموها ونمشيو عليها ما نبدلوهاش. لو برانسيب دو كو هيستوريك، التكلفة اللي عندها علاقة بالماضي هيستوريك. اش كيقول هذا البرانسيب هذا؟ chaque élément doit comptabiliser avec son coût historique. يعني اي حاجة كنشريوها خصنا نكونطابيليزيوها بلو كو هيستوريك ديالها، يعني كنسجلوها بالقيمة الحقيقية ديالها، لوكو هيستوريك. لوكو داشا، تكلفة الشراء، malgré l'augmentation ou la diminution de son valeur. يعني وخا القيمة ديالها تقدر تنقص ولا تقدر تزاد، حنا ديما كنسجلوها بالقيمة الحقيقية ديالها. Exemple: une machine acquise en 2017 pour 200 000 de dirhams et sa valeur pour 2020 est 100 000 de dirhams. يعني القيمة ديالها في 2020 ما غاديش تبقى هي ولات 100,000 درهم. كنعرفوا واحد الحاجه سميتها لامورتيسمون، غادي نلقاوها من بعد في لي كور ديال لا كونطابيليتي. يعني القيمه ديال الحاجه كتنقص، ما كتبقاش هي. مثلا شريتي واحد التليفون العام اللي فات وبغيتي تبيعوه هذا العام هذا، بطبيعه الحال ما غاديش تبيعوه بنفس الثمن اللي شريتيه به، القيمه ديالو غادي تنقص. هذا اللي كنسميوه لامورتيسمون. دونك قلنا لا فالور في 2020 ما غاديش تبقى هي ولات 100,000 درهم نقصات. Donc, il faut toujours comptabiliser cette machine avec son valeur d'origine, coût historique. يعني حنا ديما كنسجلو هاد لا ماشين هذا، ولا خصنا نسجلو هاد لا ماشين هذا بالقيمة الحقيقية ديالها، بشحال شريناها النهار الاول، يعني ب200,000 درهم. لو برانسيب دو سبيسياليزاسيون ديكزيرسيس، يعني ان كل اكزيرسيس خصو يكون مختص بالحوايج ديالو. شنو هو الاكزيرسيس هو لاني كونطابل. نساو عليكم الاكزيرسيس اللي مولفين كديروا اللي هو التمارين ديالكم. الاكزيرسيس هو لاني كونطابل.
لاني كونطابل كتبدا من لو 1 1 اللي هو ديبي ديكزيرسيس وكتسالي في لو 31 12 فان ديكزيرسيس. ليكزيرسيس هو لي زوبيراسيون اللي كدير لونتربريز في العام كامل كيتسمى ليكزيرسيس كونطابل. Ce principe signifie que chaque année comptable est responsable sur ses charges et ses produits. يعني كل عام هو مسؤول عن المداخيل والمصاريف ديالو. لي شارج هما المصاريف ولي برودوي هما المداخيل. C'est-à-dire, par exemple, une charge de l'exercice 2019 payée en 2020 doit comptabiliser en 2019 car chaque exercice est responsable de ses charges. مثلا واحد لي شارج كانت عندنا في 2019 ولكن خلصناها في 2020 دونك هاد لي شارج خاصها تكونطابيليزا في 2019 ماشي حتى ل 2020 لاننا خصنا نحترموا هاد البرانسيب هذا البرانسيب دو سبيسياليزاسيون ديكزيرسيس يعني كل عام خصنا ندخلوا فيه لي شارج اي لي برودوي ديالو ما نخليوهاش حتى العام الجاي عاد ندخلوها. مثلا حنا شينا واحد الطوموبيل في 2019 والكونطابل دخل لينا داك الطوموبيل حتى 2020 غلط. مادام اننا هشيناها في 2019 دونك خصنا نديو لا كونطابيليزاسيون ديالها في 2019. المهم هذه واحد الاطلاله على لا كونطابيليتي باش تعرفوا انا شرحت لكم غير لا كونطابيليتي مازال ما دخلتش لا كونطابيليتي جينيرال. لا كونطابيليتي كتكون من فروع عندنا لا كونطابيليتي جينيرال لا كونطابيليتي اناليتيك الى كونطابيليتي دي سوسيتي الى كونطابيليتي فينانسيير 4 ديال الانواع. دونك نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو وعرفتوا لا كونطابيليتي وعلاش كتكلم وخديتوا واحد الفكره عليها.